كيف ما كتعرفوا دابا انا قربت لكم ليكرون ديال الآلة التفقيس او كوفوز او لانكوباتور دي زوف. اول ايطاب غنديروها باش نحيدو الشك من هاد الآلة ديال التفقيس، كنتي شريتيها جديده او شريتيها بون اوكازيون، كديروها اول ايطاب كديرها كترينيسياليزي لاباري كامله، يعني كترجعها ازيرو، ريميز ازيرو، يعني بحال انها يلا خارجه من الشركه. اول ايطاب كتورك على لو بلس و لو موان، كتورك عليهم او ميم طون. شوش غادي يطرا دابا؟ حنا درنا لا ريميز ازيرو، هذه اول مرحله كدار في الاله ديال التفقيس ديال البيض. تبعوا معايا مزيان. ثاني ايطاب اللي هي المرحله الثانيه كنوريكم قبل بعدا ما نكمل لكم. كاينه ار اس تي اللي هي ريزت، كاينه السيت، كاينه البلوس الموان. المرحله الثانيه راه شرحت لكم المرحله الاولى، المرحله الثانيه كنوركو على السيت بور 3 سكوند. غنوركو عليها انت. اشنو عطانا الاف 1. الاف 1 هي المده الزمنيه ديال كل تقليبه اللي هي 60 سكوند، هي هذه كما كتشوفوا. كاينه الاف 2 اللي هي الزمن بالثواني لدوران المحرك. كما قلنا غادي نديرو اف 2 دابا. اف 2 هي المده الزمنيه بالثواني لدوران المحرك، ياك. اف 3 تصحيح الخطا للحراره كنريقلوه، و اف 4 اللي هي تصحيح خطا الرطوبه. وكاينه الاف 6. الاف 6 اللي غادي دير كندوزو من اف 4 لاف 6. اف 5 ما عندنا ما نديرو بها. الاف 6 هي الايام اللي كتستغرق لتفقيس البيضه. اش كنديرو كما قلت لكم المرحله الثانيه يعني السيت كنوركو عليها بالنسبه ل3 ثواني اكزاكتومون. كطلع لينا اف 1. اف 1 اللي قلت لكم هي المده الزمنيه اللي هي ديال تقليب البيضة، اللي هي 2.5 ساعات. اف 2 الزمن بالثواني لدوران المحرك. دوران المحرك هو هذا ديال البيض، كيدور بشحال ديال الوقت. انا درت ليها 8 سكوند، وليت في مجموعه ديال لي مود دومبلوا اللي قريت. اف 3 هي تصحيح خطا الحراره. الاف 4 تصحيح خطا الرطوبه، الا كان شي مشكل في الرطوبه كيتقاد، والحراره كان شي مشكل في الحراره كيتقاد اوتوماتيك، ولكن هادشي اونكور كتبروغراميهم. والاف 6 الايام اللي كتستغرق ديال تفقيس البيضه، واش بغيتها في 20 يوم ولا 22 يوم. المرحله الثالثه والاخيره اللي هي كدير 7 بلس. دابا عطاتنا البي 1. بي 1 هو جرس الانذار للحراره العاليه، يعني اون فوا كتكون لا طومبيراتور طالعه كيعطيك واحد السينيال ضرام كون لا طومبيراتور عندك في لا كوفوز ولا في آلة التفقيس طالعه. زيد على ذلك كما غنديرو بي 2. كتشوفوا بي 2 قلت لكم هي اشتغال المروحيه المره الثانيه باش كطيح لا طومبيراتور اللي عندنا طالعه. والبي 3 هي توقف السخان، هذيك لا طومبيراتور اللي كتبدا تطلع ما بين 37 و 35 و 8. اون فوا كتوصل 37 8 كطيح. مي كطيح كتخدم الفرفاره وكتبدا طيح لا طومبيراتور. اون فوا كتوصل 37 5 كتوقف لا فونتيلو وكتبدا لا طومبيراتور كتطلع عاوتاني.
بي 4 اشنو كدير؟ بي 4 اللي هي اقل حراره اللي تقدر دير، انا داير 37.5. مي كدير 37.5 هي اقل حراره. دابا عندنا اش ان. اش ان هي الرطوبه القصوى اللي تقدر دير بالنسبه لاكوفوز او الاله اللي تفقيس البيض، ياك؟ باش نوضح لكم مزيان. والاش 2 الاش 2 هي الرطوبه الادنى. يعني شنو؟ باش تفهموا مزيان، هو شنو كاين في الاله ديال تفقيس البيض او لا كوفوز بور اوف، كاينه البي 1 هي الحراره الماكسيمال العاليه، يعني درجه الحراره العاديه اللي هي خاصها تكون في لا نورماليتي اللي سولت هي 37.8. زيد على ان البي 2 هي الحراره، زيد بي 2 هي كيما كتخدم فيها لا فونتيلو. البي 4 هي لا تمبيراتور مينيمال اللي كتكون بالنسبه للاله ديال التفقيس. والاش 1 هي الرطوبه القصوى، يعني الماكسيمال اللي تقدر تكون في اله التفقيس. والاش 2 الرطوبه المينيمال اللي تقدر تكون. يعني شنو؟ يعني الرطوبه كما كتعرفوا هي الهيوميديتي. اشنو اش 1 و اش 2؟ يعني كيكون واحد الانترفال ما بين اش 1 و اش 2، يعني بين الهيوميديتي طالعه والهيوميديتي الهابطه، باش تفهموا مزيان. والبي 1 والبي 4 لا تمبيراتور ماكسيمال ولا تمبيراتور مينيمال. يعني هاد الاله ديال التفقيس عندها واحد الحدود، بحال كتبني حيط من هنا وكتبني حيط من هنا وكيبقى تلعب لا تمبيراتور من هاد الجهه لهاد الجهه، وعاوتاني الرطوبه ولا ليميديتي من جهه اخرى. يعني شنو؟ يعني عندها واحد البروغرام تيحمي البيضه من باش ما طيبش بزاف وباش ما تخسرش. يعني كنعطيوها شويه ديال لا تمبيراتور وشويه ديال ليميديتي. واش تفهمنا؟ دونك هذه هي البروغراماسيون. سمحوا لي الى ما نقدر نكون ما وصلتش شي حوايج في هاد الاله. المهم اللي راني عطيت انا واللي عطيت لو ماكسيموم بالنسبه لاي واحد غادي يبدا في هذا المجال، لانني انا ما قلبتش بزاف حيت شفت على غفله وعجباتني وقلت اموان بارطاجيها معكم لعل وعسى تفيد شي واحد من الاخوان اللي يقدر يكون عنده علاقه بهذا الميدان، حيت انا ما عندي حتى علاقه به، ولكن قلت نفيدكم اموان بلا موندغ دي شوز، لانني تا الصديق الوفي اللي خداها عطاني بعض المعلومات و ميم طون انا استفدت منه. ما عمري ما كنت عارف بلي انا تقدر بيضه تفقس في هاد اون اباري اللي فيها دو زيتاج كيف ما كتشوفوا. ها هي ليطاج الاول الثاني راه في الفرشي لداخل، وكدير هنا الماء وهذا الشيء. انا قلت على اساس كتفقس كما كتعرفوا، وحنا كنعرفوا الطريقه ديال التفقيس ديال البيض هي كتكون في واحد الهونغار كبير وفيه الضو سخانات، ولكن حتى هذه طريقه بالنسبه للناس اللي يلاه بادين ولا دي ديبيطون، فهمتيني؟ هادو هما اللي نقدر نقول لكم. المهم تهلاو في راسكم. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه في فيديو قادم. عجبكم الفيديو دير لنا واحد التعليق زوين، دير لنا احبك وما يكون غير خير. تهلاو في راسكم، كنبغيكم.